السلام عليكم متابعي الاوفياء ديالنا. تحت الطلب ديالكم جبنا لكم واحد ال projet اللي المغرب كامل كيقلب عليه، projet ديال 10 المليون ديال الدعم اللي قليل في المغرب. خليكم مع la vidéo من الاول حتى الاخير باش تعرفوا جميع التفاصيل، تشوفوا localisation اللي وسط الدار البيضاء الولفة، تشوفوا جميع التفاصيل. الاخوان شقق راه باقيين في الاصلاح، الاخوان اللي مهتم غيتواصل معنا ومرحبا بالجميع. خليكم مع la vidéo حتى الاخر، واللي اول مرة كيشاهد هذه القناة وكتبان ليه كيستاهل التشجيع فما تبخلش علينا بالتشجيع ديالك بالاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في اعطاء المزيد، وب les likes الاخوان وب les commentaires، وخلونا الاراء ديالكم. خليكم مع الموقع ديال هذا ال projet. هذه قصبة امين، هذه ال pompiers الوقاية المدنية، هذه بيترومين. غادي نهودو دابا direct. قصبة امين. هذا مسجد طيبة، هذا مسجد ديال القصبة الثانية، مسجد طيبة. وهذا غادي ندورو نعاودو ندورو هنا هنا. هذا هو ال projet ديال 20 مليون، رقم اقتصادي فيهم الدعم 20 مليون، جايين في كازا ليساس في قصبة امين. هما هادو هذا الشطر الثاني هو كيتبنى. احلام ساكن سميتهم. وهذا الشطر الاول راه هو داك اللي بالابيض. stationner غير هنايا، غنطلع نصور لكم داكشي. هادي appartement ديال 20 مليون في سكن اقتصادي، كتدخل مع الدخلة على يدك ديال اليمين كاين صالون، ها هو صالون. هنا couloir، ها هو ال couloir. هنا على يدك ديال اليمين حمام، ها هو هادي بلاصة الدوش. هنا كتلقى بيت راه كبير تبارك الله. هنا كتلقى بيت اخر، بيت حدا بيت، ها هو. وهادي الكوزينة، هادي الكوزينة، ها هي الطابلة ديال الكوزينة، وفيها بالكو، فيها بالكو كبير، لكن اللي الفوق ما فيهمش بالكو. السلام عليكم، هادي appartement في سكن اقتصادي 20 مليون حدا قصبة امين. المهم كتدخل كتلقى الصالون على يدك ديال اليمين، ها هو الصالون، الزليج ديالو تبارك الله راه واعر. هنايا عندك جليسة الدخلة، هنايا بيت راه كبيرة شوية تبارك الله، هانتوما تشوفوا. هنايا كويزينه تكون فيها شي 3 متر ونص على شي 2 متر. وهذا حمام، هذا حمام ها هو. وهذا بيت، هذا بيت اخر فيه هاد l'appartement فيها جوج بيوت وصالون وحمام وكوزينه. هما هادو البراطم. هاد البراطم راه كيديروا 20 مليون. اللي بغى يجي غنوريه البيرو ديالهم يمشي يدفع عندهم. حنا كنتعاونوا مع الناس ديال ال groupe ديالنا اللي كيسولوا على البراطم ديال الاقتصادي، كنعطيهم معلومة. هادو راه كيديروا 20 مليون. وانا نصور لكم بلاكه برا ديال الاشهار. هادي appartement في سكن اقتصادي ديال 20 مليون. كتدخل كتلقى الصالون ها هو كبير تبارك الله. هنايا كتلقى الكوزينة، ها هي الكوزينة. هذا حمام ها هو. هذا بيت راه كبير تبارك الله، كتلقى فيه 3.5 على 92 تقريبا. وهذا بيت اخر حتى هو وفيه البالكو ديالو ها هو. هادو قصبة امين، بساتين القصبة، قصبة امين، قصبة 3. هاد البراطم راه كيديروا 20 مليون بالدعم ديال الدولة. ها هما في جايين.